طيب، ما الدليل على هذا العدد، على 20 ركعة؟ الدليل حديث يزيد بن رومان قال: كان الناس يقومون في زمن عمر رضي الله عنه في رمضان ب23 ركعة. وهذا الفعل من عمر رضي الله عنه في مظنة الشهرة، ولا شك أنه وقع بحضور الصحابة فكان أشبه بالإجماع. ولذلك قال فقهاؤنا: يصلي التراويح 20 ركعة ثم يوتر بعده ب3 ركعات وهي أدنى الكمال، فالمجموع 23 ركعة كما في الحديث: كان الناس يقومون في زمان عمر ب23 ركعة. واضح؟ فتفسير المذهب لهذا الحديث أن 20 ركعة هي التراويح و3 ركعات هي الوتر. ولا بأس بالزيادة على 20 نصا، يعني نص عليه الإمام أحمد رحمه الله. ومعلوم من حال الإمام أحمد رحمه الله تعالى أنه كان يصلي في اليوم والليلة 300 ركعة، فلما حطمته سياط المعتصم أصبح يصلي كم؟ 150 ركعة.